دموع العين من الفرح والله لا لا والله قهوتك يا ابو شهيد يا بزود لي هالها واسقي منها جميع الشباب اهلا وسهلا شرفونا حبابنا اكتب كتابي وقدم للوطن يا بعمر شبابي يا على تراب السماء يا بنا اكتب كتابي وقدم يا بنا قدم للوطن عمر شبابي المرهون يبا لأرضي وترابي يبا ولا المكتوب لأرض العرايا بلادي عربية ينبوع الحرية بلادي عربية ينبوع الحرية زوجيني يا بلادي محلاها وبروحي بهواها يا بلادي محلاها وبروحي بهواها وهيك تعلمناها احلى البلدية بلادي عربية ينبوع الحرية بلادي عربية ينبوع الحرية ولما زوجيني ارضكم الودية لقد أشعلنا النار في مخزن أسلحتهم، سقط منهم ضابط و9 جنود، وكان معي رفيقي منصور. سأروي لكم كل شيء بالتفصيل، ولكن أريد لنا مكانا نختفي فيه قبل أن يصلوا إلى هنا. هل كانوا يتعقبونك؟ نعم، في آخر لحظة عند الانسحاب وخلف مكان العملية، وجئنا بدولية شهادتني أنا ومنصور. دعك الآن من كل هذا يا بني. هل أنت بخير؟ حول عليك يا بني، حول عليك. أنا سليم والحمد لله، ولكن ما يخيفني هو منصور. الله معنا. ما اسمك يا بني؟ اسمي كفاح. ماجد، معني أنا تضيف كفاح إلى بيتنا. لا يا عم، نريد مكانا آمنا يختبئوا فيه، سوف تصل آل قوتهم للبحث والتفتيش. شاهين، ما رأيك؟ الغرفة الغربية منفصلة. نعم يا مازن، هذا مكان بعيد عن عيونهم. هيا بسرعة يا أولاد. هيا يا أولاد. خير اجلس يا عروس. ان شاء الله. لماذا اوقفتم الرقص والغناء؟ لماذا؟ اليس هذا عرسا؟ هيا دعونا نفرح، يجب ان نظهر جميعا وكأن شيئا لم يكن. هيا نصبر على عود
بالقلم والدواء نكتب على ايدي نكتب على ايدي جيب لنا حق المساك لين الخالق زين